L'équipe, imaginez معايا هاد اللقطه، تكون قاعد في الدار، نعيط لك نقول لك خويا ربحت وحده منهم، وش راح يكون احساسك؟ اكبر مسابقة في العالم، مليار سنتيم. شروط المشاركة بزاف ساهله، باش تربح جوج طوموبيلات هادو الشابين ما عليك t'abonner غير في السناب تاعي، انستغرام تاعي وسناب تاع ابو ادم. السحب على شهر ان شاء الله. اللي حيربح هاد الزوج ولا اللي حيربح وحده منهم، عارف باللي ماشي غير يما كدعت لك. L'équipe, imaginez معايا هاد اللقطه، تكون قاعد في الدار، نعيط لك نقول لك خويا ربحت وحده منهم، وش راح يكون احساسك؟ اكبر مسابقة في العالم، مليار سنتيم. شروط المشاركة بزاف ساهله، باش تربح جوج طوموبيلات هادو الشابين ما عليك t'abonner غير في السناب تاعي، انستغرام تاعي وسناب تاع ابو ادم. السحب على شهر ان شاء الله. اللي حيربح هاد الزوج ولا اللي حيربح وحده منهم، عارف باللي ماشي غير يما كدعت لك.